السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تشاهدوا هذا الفيديو في احسن الاحوال ان شاء الله يا ربي. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بالمتتبعات ديالي العزاز، الله يخطيكم علينا. مرحبا بالناس المبتدئات. البنات هذا النهار جيت للنادي وبغيت نشارك معكم الفصاله انا والبنات التلميذات ديالي. الصراحة راني لقيتهم هنايا، حلو الثوب ولقيت وحده من التلميذات ديالنا كدير العبارات. يعني دابا كنعاود غير العبارات ديالها كنعاود غير العبارات ديالها باش نشوف واش داكشي هو هذاك، حيت لقيتهم حلو الثوب. الثوب كيف ما كتشوفوا مطوي على 4، وهذه جلابه ديال بنيته صغيرة. خليتها دارت العبارات لراسها باش نشوف واش كتستافد شي حاجة ولا والو. الصراحة برافو عليها، يعني زعما داكشي هو هذاك، خصو غير شي اصلاحات هنا في التركيز وصافي، يعني ماشي شي حاجة. المهم الحمد لله راه بدات كتستافد. هنا كنعاود غير العبارات باش نتاكد وصافي. كيف ما كتشوفوا هنايا راه بدات ب6 سنتيم ودخلات بسنتيم ونص، يعني هو هذاك. بالنسبة لسميتو دخلت هي ب2 سنتيم، غندخل انا غير بسنتيم ونص حيت بنيته صغيرة. هنايا عاوتاني غنشوف شنو درت هي، يعني في عرض الصدر عاوتاني في التركيز في هاد 3 سنتيم اللي كنطلعوا ديال القواعد. هي هذيك كنشوف غير نصلحها واحد شوية وصافي. هادشي اللي كاين البنات. وغنهبطوا عاوتاني للنقطة ديال سميتو ديال ايبازي. هنا زدت واحد شوية في التركيز حيت جات هاد التركيز شوية صغيرة. كما كتشوفوا هادو العبارات ديال البنات الصغار، يعني خصك انتي عينك ميزانك، خصك تركزي، ما كاينش يعني كل بنت خصك ديري لها القياس ديالها، يعني ماشي فحال العيالات الكبار يعني كيبان كلشي واضح. المهم البنات بالنسبة للايبازي صافي كتهبطي ب 11 سنتيم وندخل ب 3 سنتيم وعاد نسطر هكا، يعني داكشي اللي درت هو هذاك. هنايا عاوتاني كنهبط سنتيم حتى النقطة ديال الطول البنت بحال هكا. هذه الا بغيتو تفصلوا جلابه هكا عادية ديال البنات، هما هذه راه غنديروها ب les plis، ولكن غنوريكم الطريقة حتى الا بغيتو تكملوها يعني غتكملوها انتما البنات. كنهضر على البنات المبتدئات اللي كيهضروا معايا في الواتساب، اللي كيهضروا معايا في الاخر. المهم نشارك معكم كلشي. هنا كنولي ندخل واحد شوية الا غدير الفتيحات في الجناب، كتدخلي واحد النغيزه هكا و3 سنتيم في الجلايل كتدخليها وتسطري هكا direct لطول الجلابه باش تبقى لك الجلابه في الطول ديالها، يعني هكا. هذه هي الطريقة ديال الجلابه هكا عادية يعني ديال البنات الصغار. ولكن هنايا غنديروا les plis، يعني غنولي نقطع القياس ديال اللي بغيت من، يعني غنقطع من الركبة لتحت غنحيدها وغندير ندخل فيها اللون اخر. صافي البنات كيف ما شفتوا دابا راني سطرت القياس اللي غنقطع، يعني كل السيدة شنو بغات. كاين اللي كدير داك les plis يعني كبير على هذا الشيء اللي درت، وكاين اللي غدير مثلا البنده صغيرة هكا. المهم انا درت من الركبة لتحت. وبالنسبة للطباشير هذه اللي سطرت في الاخر راني ما غنقطعوش، حيت بغيت نشارك معكم زعما غير جلبه عادية اللي بغات دير جلبه عادية وما ب les plis. هانتوما كتشوفوا الطريقة دابا راني غنصاوبها غنفصلها دابا، يعني ضروري من 3 سنتيم هكا، واخا غير من الركبة لتحت ضروري كنقطعوا واحد شوية هكا، واخا غنديروا les plis ضروري. راني حيدت قطعت دابا غير من الركبة للفوق. وعاد غنقاد عاوتاني الكتاف، ضروري كنقطع القياسات اللي درت. وديك البنده اللي شفتو كبيرة ديال قدام راه غنحيدها وغنخلي غير سنتيم ديال الخياطة، حيت ديك البنده علاش خلينا بزاف فيها شي ثقابي في الثوب بغينا نحيدوهم. الصراحة البنات اني يعني ما حطيتش الفيديو كيف ما هو، قلت زعما تنعاود له الهضرة احسن، حيت الهضرة البنات كيهضروا ما بغيتش يعني ما بغيتش الصراحة المهم بغيت نحترم التلميذات ديالي وصافي، ما بغيتش زعما تبان الهضرة ديالهم، حيت كاينين شي دور هكا خصني نحيدهم ضروري، ولكن ما يعني من الاحسن نعاود الفيديو كامل، نعاود الهضرة الفيديو كامل. صافي يا البنات. كنحاول الصراحة باش ما نشد حتى وحده. هنا يعني شديت غير الطبلة وصافي، شي كيبان شي ما كيبانش. المهم كنتمنى تقبلوا علينا وصافي، وغنحاول ندير ما اكثر، زعما نحاول نوضح الصورة. تبعوا معنا، واللي بغات تجي للنادي مرحبا بها، اللي بغات تجي للنادي تعلم عندنا سميتو تجي مرحبا بها، غتستافد. مازال غنشارك معكم ان شاء الله جليليبات ديال البنات ديال الامتحان البنات حتى هما راه تبارك الله عليهم، يعني بداو كيشدوا الحمد لله. الصراحة كنفرح ملي كنشوفوهم هكا كيشدوا. ها نتوما بالنسبة لهنايا عاد غنقطع دابا les plis ديال الجلابه. ها القياس اللي غندير ديال les plis، هادي ما غتدخل لا اللون لا والو، يعني غدير les plis باللون الجلابه نيت، يعني ما غندخلو لا اللون زعما شي لون اخر. اللي بغات تدخل مسلم ولا بغات تدخل سميتو، المهم كل السيدة شنو بغات. هادي غدير les plis يعني باللون ديال الجلابه نيت، يعني صافي. يعني كتقطعي هادو جوج مرات، يعني جوج كتقطعي جوج. هنا غنقطع ديك البلاصة اللي قلت لكم فيها التقيبات. يعني الجلابه ديالنا كتجي هكا من التحتاني كيجي مكرش هكا، يعني كيجي ب les plis، والفوقاني كيجي عادي. يعني الجلابه الصراحة كتجي زوينة، كتجي زعما واعرة، كتجي في الشكل ديالها فحال الكسوة ولكن زوين في نفس الوقت. صافي هنا سالينا الجلابه، ندوزو الكمام الظرف اللي بقى لنا. المهم نشوفو نقطعو فيه الكمام. ها نتوما ديك الحاشية اللي قلت لكم فيها التقيبات كنحاولوا زعما نحيدوها. هنا غندير لكم يعني الثوب ديالكم مع البنات، كنطويه على 4 هكا، كنطويه على 4. وديك التقيبات نحاول ما يجيونيش في الثوب ديالي، ونحاول عاوتاني يبقى لي القب الاخر في الجهة الاخرى، يعني هكا كنقتصد على الثوب، ربما هادشي اللي بقى يدير لها عاوتاني البنيته صغيرة. المهم كنحاولوا نقتصدوا على الثوب وصافي. هنا كنعبر الطول ديال البنيته، الا غدير les plis حتى في اليدين يعني كتنقصي ضروري، كتنقصي في الطول. مثلا عندها هاد العبر هذا اللي نقصت دابا تقريبا، ها العبر ديالها درت فيه النقطة، وهنايا غنقطع يعني نقص في الطول حتى نقطع عاود البنطه ديال les plis ديال اليدين هكاك. الا ما غديريش اليدين يعني كتحطي الطول ديال البنيته نيشان الطول ديال اليد. صافي البنات، الصراحة كنشوف زعما هذا الشيء واش كيبان، شي مرات كنلقى شي حاجة فلتات ولكن كنحاول في الاخر نشدها، حيت التليفون ما كاينش اللي يشدوه، ما بغيت زعما نقول البنات يشدوا لي التليفون ولا انا شديته غير بديك العصاية وصافي وحطيته، يعني كنصور التليفون كيصور راسو، ما كاينش زعما اللي شدو باش يشوف واش شديت كلشي ولا لا. كما كتشوفوا البنات ما بغيت زعما نشغل حتى وحده بالتصوير، كلهم يجلسوا يركزوا معايا في الفصاله باش يستافدوا. صافي البنات، انا عاد كحستها باش نبين لكم التركيز ديالكم ديال البنات الصغار. يعني دابا درت القياس اللي عندي في التركيز، ها هي وزدت 3 سنتيم، 3 سنتيم، وعاد كنسطر نيشان هكا. هانتوما الا زدتو مثلا 5 سنتيم ولا راه كيجي كبير، بحال هنايا راني زدت 5 سنتيم ولكن جا كبير وليت نقص واحد شوية. المهم عينك ميزانك في هادو ديال البنات الصغار، يعني كتسطري وتعاودي تقسمي على النص وتقسمي عاود الربوع عاوتاني. يعني هاد النقطة هادي كنطلع ب2 سنتيم، وهاد النقطة هادي كنهبط ب2 سنتيم، وكنحاول ندير عاوتاني نسطر، كنحاول نسطر بحال هكا. هاد التركيز راه باينة كبيرة، يعني غتجي كبيرة كيف ما قلت لكم. هنايا راه زدت سميتو 5 سنتيمتر على جات كبيرة، يعني القياس ديال البنات الصغار زيدوا غير 3 سنتيم غتجيك هي هذيك. هنا راني غنعبر غنلقاها صغيرة غنقص كيف ما قلت لكم. هنا راه غير كنعاود الهضرة الفيديو صافي، يعني كنتبع التقطيعه ديال تم مع الطباشير. شوفوا فين جات، يعني كبيرة ديك التركيز اللي درت في الاول. صافي البنات، كنجيبوا عاوتاني سنتيم القياس اللي بغيتي في العرض ديالكم بحال هكا، وغنسطر عاوتاني. هنايا كنهبط ب10 سنتيم، يعني في ايبازي ديالكم هبطت ب10 سنتيم وكندخل ب2 سنتيم هكاك. صافي البنات، هذا هو زعما الكم ديال البنيته صغيره وطول. كيف ما قلت لكم، غنزيد les plis في الاخر باش نكملوا الطول ديالكم. الصراحة ما كنعرفش نقطع بهذا المقص، غير كنقطع وصافي، حيت ديال البنات انا ولفت ديالي ثقيل، واخا حبيب، ولكن المهم ولفتو. ايوا البنات، هنايا الجهة القدام اللي كتكون هكا، يعني المهم جهة القدام وصافي، كنطوي الثوب على جوج هكا، الوجه على الوجه، ونقطع ديك الزياد اللي قطعت دابا هكاك. يعني هاد الجهة اللي قطعت هي اللي كترجع للقدام. صافي، هنايا غنشوف ندير البنطات ديال الكمام ديال les plis باش غنكملوا الطول ديالكم. كيف ما شفتوا هنايا عندي الثوب مطوي على 4 وفي ديك الجهة مسدوده، يعني غنردها للجهة مسدودة ديال اليدين. انا يعني حطيت لكم الكمام حليتهم، ولكن البنطه مطويه، يعني خصو يجي تقريبا النص ديالكم في العرض، double زعما، ال double ديالو زعما. اسمحوا لي البنات الا غلطت في شي حاجه، اسمحوا لي. المهم ال double ديال البنات ديال سميتو ديال الكمام اللي غديروا في les plis ديال اليدين باش تلقاو فين غديروا les plis. هانتوما البنات، هنايا خصك ضروري تشيطي واحد 2 سنتيم ديال الخياطة ضروري. هنا نقادو حد التقطيعه هادي. كيف ما قلت لكم، الكمام راني حليتهم كاملين هادو، طويتهم على 4، غنولي نقطع عاوتاني هنايا، يعني في حال الا الباندا مضوبله هكاك. شتي شحال طويله؟ ها هي الاخرى طويله، يعني هنايا غتلقاي فين غديري les plis ديالك. صافي، شنو مازالنا هنايا؟ بقى لنا القب. هانتوما الثوب، يعني كنحاول نقصاص في الثوب باش الا كفى لها الطرف عاوتاني اللي بقى لها عاوتاني الا دار البنيته الاخرى الصغيرة راه مزيان. المهم دائما نحاولوا يعني خصكم تعرفوا ضروري تتعاملوا مع الثوب باش هكاك. يعني كنكحز عاوتاني الثوب بحال هكا وغنقطع القب. كيف ما كتشوفوا سميتو القب بالنسبة للكبير كنديرو 40، 42، 41، المهم اللي بغيتي فيهم في هاد الثلاثة هادو. والعرض كندير سميتو 31 في القب الكبير، ولكن هذا راني نقصت، يعني ما درتش داكشي كامل. بحال الا قلتو مثلا درت سميتو 37 وفي العرض عاوتاني درت كدا و20. المهم ما عقلتش بالضبط حيت ما واضحش هنايا في التليفون، ولكن المهم ما تكملوش 31 البنيتات الصغار، يعني ضروري تنقصي في القب. صافي البنات، هنايا كندخل عاوتاني ب10 سنتيم وني سطرت هاد السطر هذا، يعني في هاد الجهة محلولة اللي غديروا فيها السفيفه مثلا ولا غتخدم بالرانده، الجهة مسدودة لا ما كتقيسوهاش. الشيء اللي كنحاول زعما نوضح لكم دابا، ما كاين الصراحة ما احسن من انت كتفصلي وكتهضري، ولكن هاد الفيديو عاودت له الهضرة. ملي صافي حطيت كلشي، يعني صافي هاد البلاصة هادي اللي دخلت فيها اللي كتدخلوا فيها هادي ها هي 10 سنتيم، وكنسطر هكا باش تزيدوا تفهموا. وعاد غنجيو لهاد النقطة هادي الحد الطول ديال القب، وكندخل بالنسبة للقب الكبير 27 خصها تجيني فوق هاد السطر هذا. الا درتو هاد العبر هذا صافي غتجي في العنق ديال الجلبه هي هذيك. ولكن بالنسبة للبنات الصغار يعني ما غنديرش 25، ما غنديرش 27، ضروري غنقص واحد شوية حيت نقصت حتى في العنق، يعني حتى في العنق ديك 8 سنتيم ما درتلهاش 8 سنتيم، درت لها غير 6 سنتيم. وبالنسبة ل سميتو ديال قدام هبط غير ب8 سنتيم، يعني ماشي فحال العنق ديال المراة الكبيرة باش ديريه حتى هنايا حتى في القب الاخر. وطريقه القب حتى هو اللي بغات دير الطويه، يعني نفس العملية اللي كنديرو في اليدين كنديروها. في القوب باش نديرو هاد الدورة هادي. اللي ما بغاتش ديرها البنات راه ماشي ضروري، يعني ما ضاعتش الجلابه. الفرق اللي بيناتهم البنات، القب كندخلو غير بسنتيم ونص، وهنايا عاود كنخرج بسنتيم ونص. ها هو كنولي نسطر بحال هكا وكيعطيك القب. هاد الدورة هادي اللي ما بغاتش ديرها، غير ديري الخط ديالك نيشان وقطعي، راه كيجي القب هو هذاك، خصوصا الا غتخدميه بالراندا. الا خليتيها كنيشان كيعاونك حتى في الخدمه. وهادشي اللي بغيت نقول لكم البنات، وكنتمنى تعيشوا بخير وعلى خير. واللي ما فهمت شي حاجة تزيد تتبع معنا وتصيفطنا في الخاص ولا في.